Hello، نهار جديد، سفيرة جديدة. انا دابا في مطار نيكولا تيسلا في بلغراد، وصافي جا الوقت اللي غنمشي لبلغراد. المأذون ضروري، يلا نشوفو فين غنطيرو. So جا الوقت ديال ملي كتركب في الطيارة مزيانه، ماشي Ryanair ولا easyJet، كيعطيوك شي حاجه. عطاونا ما عادي، وهذه اللي ديما كنتسنى، كيعطيوك شي لعيبة في شكل. Donc غادي لمونتينيغرو. نحلو هادي نشوفو كي دايره، كتبان بحال شي غريبه، نجربو نشوف. داخل فيها التمر، ما بيهاش، pas mal. واحد ال plan بسيط باش تعرف بيه واش الدولة متقدمة ولا دولة في سير التقدم، ما عزيزش عليا نقول دولة متخلفة، هي ملي الطيارة كتهبط، قبل ما يتحلوا البيبان، كلشي كيحيد السمطة وكينوض. علاش غتوقف؟ الا هبطتي انت الاول شنو غتستافد؟ ولكن كتشوف انه كلشي مشى. يلا دخلنا هنا، كيبان لك مطار صغير cute. تما عندك ال passeport وتما فين تاخذ ال bagage، داكشي به فيه، ما عندك فين تلف. ال plan وما فيه. بلاتي بلاتي، قبل من هادشي، مرحبا بينا في بودغوريتسا، العاصمة ديال مونتينيغرو. ال plan وما فيه، كما كتشوفوا من قبيلة عندي sac de couchage كنت شريته باش نبات في les tentes في هاد 10 ايام الاخرى، واول مرة غنشريه، واخا شريته ب 17 اورو ولكن جاتني غاليه، وبغيت باش نحرر هادشي غندير واحد ال trip فيها مونتينيغرو، البانيا واليونان، وغنجرب نبات في الزنقه. Yes. انا دابا غادي غنقلب على شي قنت نتلاح ندير هذا ونفيقوا مع كوكوريكو، فيقوا الصباح مع زقزقة العصافير، داكشي غيكون ناضي. تادا أوب. علاش لا؟ عرفتي فاش كنتفكر باللي اليوم samedi soir، اغلبية الناس خارجين سهرانين وانا فيني الا مرتاح نايم مزيان. هذا راه غنشدو بيدي و peace. الحياة، انسان ما عنده ما يدار. بغيت ندير هاد التجربة، ولكن كدير بحال هكا غتفكر في الناس اللي ماشي بالارادة ديالهم الحياة لقاوها بحال هكا. Donc الله يكون في عوان كل واحد الله يسهل على كل واحد. وصباح الخير. على واحد النعيسه ما تقلبتش، ما فقتش كاع. يجيو يهزوني ما جيب الدنيا اخبار. نمشي للمحطه ديال ال train، نمشيو لل centre-ville. شوف واحد الشميشه تما طالعه ولا ورا الجبل، واش هذيك انت تقدر تشوفها كون ما بتيش في الزنقه؟ يلا بات في الزنقة راه غير les avantages. قضية مبرده الغربي، كتبات تحت من النجوم و peace. اول épreuve هاد النهار، عندك محطة train كاينه تما. عرفتي ديك اللقطة فاش كتبان لك شي طريق تقول لا غير سير سير غتقدر، ولكن كيجي عقلك الاخر لا ما غتقدرش، اللهم نمشي نضرب الدوره، ما حد باقا تابعني الطريق، باقي محتاج رجيلاتي، نمشي نضرب الدورة ونمشي لل train. واخيرا بعد ساعة ونص وانا كنتسنى، راه ما يمكنش، ناضي شي اللي كيبان في الافلام. عندك حتى هنايا الناموسيه، ساعة وانا كنتمشى من محطة ال train لل centre، تقول غير مدينة الأشباح، واحد ما كاين، ولكن عادي. دابا اليوم الحد هاد 8 ديال الصباح، donc عادي ما يكون حتى واحد. هو واحد ال plan فين ما كنكون كنتمشى وكتلاقى مع شي واحد كيشوفك كيتبسم ولا كيقول السلام، حاجة عادية. ولكن علاش ماشي عادية في كاع المدن؟ السفر كيعلمك تكون راضي بكل شيء، وفين ما جات شي فرصة تستغلها. مدينة الأشباح، لا طائر يطير. ولا وحش يسير. اللي كنت كنقلب على شنو ندير في بودغوريتسا، لقيت هادي اللي سميتها كنيسة بعث عيسى، هي احسن حاجة بانت ليا. اخيرا وصلت ليها، على الله تكون حاله. اليوم normalement الحد، donc كتكون la messe. شوفوا ال plan كي داير. Les églises في l'Europe de l'Est كيركزوا بزاف على الاحترام، باقي هنايا مدينين بزاف، ماشي بحال الدول الاخرى، فرنسا، الالمان، اللي الدين عندهم شي حاجة عاديه. Donc ديما ملي كتبغي تدخل شي كنيسة كيكون كاتبين لك ال code vestimentaire. شي علاش ديما كنهز معايا فوقيا، لقيت جامع كندخل ليه بحال هكا، لقيت كنيسة كندخل ليها بحال هكا، وكلشي غادي بيس. كما قلت لكم اليوم الحد، donc كاينه la messe اللي هي الصلاة ديالهم. صافي دخلت شفت داكشي vite fait وخرجت احتراما باش ما نبقاش تما شاد البلاصة على والو. ولكن غير الجوامع و les églises كتشوف داك الفن كيفاش خوتنا داروا داكشي، خصوصا ملي كتمشي من بلاصة لبلاصه كتشوف الفرق ما بين جامع في الشرق والغرب، ما بين église في الغرب والشرق، داكشي ناضي. واحد ال plan عجبني في هاد المدينة هو هذا. So ال plan هو les feux rouges وتما الراجلين كتسمع فيه الصوت، وهذا ماشي اول مرة غنشوفه، كاينه بزاف الدول على قبل الناس اللي ما كيشوفوش باش يعرفوا امتى خضر وامتى احمر. غير هو هنايا الحاجة اللي spéciale هي ملي كيكون الضوء خضر كيقرب يسالي كيبدا يدير ديك ططط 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 ططط. صافي غادي بيت ناضي شوية ونرابي عليه. عرفتي داك النوع اللي كتعجبو شي ماكله كيبقى يضربها غير هي ما كيبدلش، هذا سميتو تشيفابي، بحال الكباب ديال دول البلقان. جربته المرة الاولى ومن تما ما كاين غير هو غدا وعشاء. كنت غادي كنتمشى ونلقى واحد المسجد هنا، dommage مسدود، اما كيبان intéressant ما كرهتش ندخل نشوف كي داير. قالوا اليوم الحرارة وغتكون 35، ما بين 30 و 35. هي الصراحة باقا 30 35 كما قالوا الشتا، ديك الشتا ملي كتكون الجو سخون plan. دخلت واحد ال musée كتخلص 5 اورو عندك 5 ديال les musées، هذا واحد منهم. الساعة جيت لي لقيتو ساد، و apparemment الاخرين تا هما سادين حتى اليوم الحد، donc 5 اورو على قبل ال musée واحد. ما كانش فيه شي حاجة، ولكن شارجيت فيه التليفون وكان فيه الويفي وجلست وكان فيه ال climat اهم حاجة. عادي الشمس العشية ولكن هانيه والله تهاني.